اللهم صل على محمد وآل محمد. هلا بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ يا رب تكونون بخير. اليوم راح اسوي وياكم تتبيلة الدجاج الشوي، ان شاء الله تنال اعجابكم. هسه نبدي بتحضير المواد. هنا هاي عندي الدجاجة غسلتها ومنظفتها ومسويتها بالسكين على مود شنو المواد اللي راح احطها بالتتبيلة. طيب هذا الشكل ابططهم بالسكين حتى شنو كل المواد اللي راح اسوي للتتبيلة تدخل بيها. هسه نبدأ طريقة التحضير. بنات هنا اول شي راح اضيف 3 ملاعق مليانات روبة او زبادي. هنا نص ملعقة كركم، كاري برياني، هنا نص ملعقة ثوم باودر، أكل ثوم مطحون، هنا فلفل مطحون بارد، نص ملعقة بابريكا باردة، هنا نص ملعقة لمندوزي، هنا ملح ملعقة أكل، انتم حسب الرغبة تريدون يعني حسب. هنا ضفت 4 ملاعق زيت حتى تعطيها طراوة. هنا حضيفن كاتشب تقريبا 3 ملاعق، هنا بنات راح اضيف حبة كاملة ليمون اعصرها على الخلطة. بنات هنا راح اضيف مكعب ماجي وانتم حسب رغبتكم. هسه راح اخلط كل المواد، اخلطهم كل زين. بنات انا هاي طريقتي لتتبيلة الدجاج الشوي، طريقة كلش حلوة وكل المواد ان شاء الله متوفرة. اخلطهم كل زين وارجع لكم. بنات بعد ما خلطتهم كل زين هسه راح اضيف الدجاجة. تبلها بهذا الشكل. تبلها كل زين وارجع لكم لان لابسه جفوف وما جاي اسيطر. هنا تبلتها كل زين. هنا راح اضيف شرايح ليمون حتى شنو على مود الزفرة وادخل ببطنها كم قطعة. بنات واتبلها مدة 4 ساعات. احطها بكيس غذائي واخليها بالثلاجة مدة 4 ساعات. انا حطيت لها الكيس الغذائي وراح ادخلها للثلاجة مدة 3 ساعات او اكثر حسب الوقت اللي عندكم. هلو بنات، ورجعت وياكم بعد مرور تقريبا 4 ساعات. انا عندي هاي الشواية وانتم اذا حابين بالطباخ او فرن الكهربائي. هسه راح اشغل وياكم الشواية وراح اغلق عليها الباب. وهي راح تشتغل تقريبا تاخذ ساعتين، ساعة ونص حسب الحجم مال الدجاج. انا شوي عندي هاي الدجاج كبيرة.
هلا بنات، بعد مرور تقريبا ربع ساعة شوفوا شلون انطت اللون الذهبي اللي يخضر كأنما مثل المطاعم جاهزة. بنات هاي الشواية كلش خدمية، تقريبا صارلها عندي 6 سنوات، بس ما شاء الله تخبر بنات. يعني تفيد للقص، بيها قوالب للقص وبيها قوالب للشياش التكة أو الكباب، وبيها سلة نشوي بيها ونشوي بيها السمك القطع. وبنات هي بيها 3 طوابق. أنا شلت الطابقين لأن ما أحتاجهم، خليت بس الطابق الجوا على مود شكو زيت، وهاي يصير جوا. فهذا التالي بعدين أحطن قطع طماطم وبصل، لأن هسه إذا أحطهم يستوون، فخليهم قبل لا تستوي كلش بربع ساعة تستوي كلش تكمل. بنات هاي بعد شكلها بعد ساعة ضفت هنا الطماطة والبصل جوا بالقالب الجوا. بنات هاي بعد ما كملت عندي الدجاجة قسمتها هيجي. بنات شوفوها مستوية كلش زين. سهلنا وسهلكم العافية، لا تنسونا باللايك والاشتراك ودعمنا القناة، ومع الف سلامة.